السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ والله العظيم الحمد لله. راني شفنا la vidéo تاع هذا اللي يسموه رشيد نقاز. Normal tu vois، هاد العبد هذا ولد حركي تاع صح، زعما نقولو حنايا l'ADN تاع الحركه. ياك شفتوا la vidéo اللي راهي تدور؟ هادي الصال، هادي الصال، هادي. Ça, c'est un criminel, monsieur. Normalement, il est en mandat de dépôt. Il est en mandat de dépôt, normalement. En mandat de dépôt. Ce monsieur aurait dû être en prison. Arrête de faire cinéma, arrête, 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 حبس حبس. Continuez. حبس. Votre place est en prison, monsieur. ما تحبش تكذب. En prison. ما تحشمش. ما تحشمش. Bon، راكم شفتوها la vidéo راهي تدور في les réseaux sociaux. انا مانيش نحكي على هذاك ولد سعيداني ولا نسيب سعيداني ولا la famille تاع سعيداني. تشوف بلي زعماك عند الناس normal، يدابزو et cetera. زعماك، اش غادي نقول لك، لي صراصرة نخرجوا برا ونزيدو نحكو. Mais السيد هذا اللي اسمه رشيد نقاز باين بلي زعماك الزريعه تاع البياعه. Oui monsieur، هذا لازم يبقى في الحبس، راك فاهمني؟ Mandat dépôt et cetera. Voilà، هذا السيد هذا homme politique، حي homme d'affaires، هذه خلينا مالك. هذا c'est راهم يصرفوا عليه وراهم موراه. وما ننساوش زعما le grand Manitou، c'est هادوك صحاب الموساد، راح يخلص في القطار زعما العبسه تاع راح يخلص، زعما نقول حنايا راح يدير نقول حنايا le compte rendu، tu vois، c'est ها واش درت et cetera. وراهم يشوفوا فيه وراهم يعاونوا فيه et cetera. والله راهم يعاونوا فيه، ما كانش دراهم، فاهم؟ بصح هذا اللي يسموه، bon، ما قالوش اسمه، نسيب سعيداني. انا واحد من الناس نقول له نتايا كش غادي نقول لك، t'as fait ton travail، tu vois، il a protégé sa famille. 3 ans تاع نقول حنايا تاع frustration، وراه يجيب الناس معاه، des handicapés، الحراقه، اصحاب الاراسه، هيا يجيبوهم هكذا ويدخلوا عند هذا السيد هذا. طلعوا عنده même للدار، دخلوا comme des voyous، comme des voleurs، وطلعوا حتى للدار، حتى خرجت لهم هذيك la concierge قالت لهم il faut pas déranger les voisins et cetera، واش راكم ديروا هنا et cetera. هي خافت، la concierge خافت parce que شافت العفسه تاع نقول حنا 30 personnes يطبطبوا هكذا في l'appartement تاع هذاك الولد هذاك. وهذا الولد هذا على بالك بلي مرته مريضه، يكري هذيك الدار كاريها. هو خاطي العفسه تاع دوله ولا سعيداني ولا سرقه معاه et cetera. هذا زعما نقول حنا نسيبه، راك فاهم؟ والمرأة تاعه راهي مريضة، tu vois. وهذا السيد هذا اللي اسمه رشيد نقاز، même هادوك اللي كي ضربه الولد هذا، كي ضربه même la police، اللي يخدموا les ambu، كيعيطوا لهم هذوك اللي يخدموا في l'ambulance، اللي قالوا له بلي زعما c'est toi qui l'as cherché. Les voisins ils ont déposé plainte لي هاد السيد هذا à chaque fois راه يجي تما يقعد ال haut-parleur ويراه يدخل للداخل ماشي برا. نقول حنا حاجه تاع برا هذيك، راك فيها lieu public، دير على روحك مظاهرات et cetera، بصح ما تدخلش لداخل. تدخل لداخل حاجه privée. هاد السيد على بالك يقتلك والحق معاه، légitime défense، tu vois. هاد العبد هذا اللي اسمه راشد نقاز، l'ADN بين هضروك بهاد la vidéo هادي، بين باللي زعما c'est un DNA تاع الحركه، l'ADN تاع الحركه. ما خرجش هكذا راجل قال لها اسمع انت ضربتني نتلاقوا برا، ايا نتلاقى معاك برا. انت هو جا معاه la police، هذا لازم يكون في الحبس. Oui c'est lui، c'est lui. كيما العفسه تاع كيعيطوا لها هذيك تاع la bataille d'Alger، فيلم، والله العظيم historique، والله un chef-d'œuvre. وفيه هذاك والله تشوفهم هكذا هاد البياعين هادو ولاد الحركه هادو، فاهمني؟ يشهدوا هكذا في les grands, tu vois, اللي راهم يضربوا على بلادهم ويضربوا على اعلامهم. ما بغاوش زعما نقولوا حنا هادو les Français، هادو les colons، اي برا les pieds-noirs. هذاك le pied تاعك انت le noir هذاك ديرها في مساسيتك، هي قود. 62 حبست، راك فاهمني؟ يقودوا كاع وهما زعما مازالهم لاصقين. وهذا الولد هذا اش غادي نقول له؟ انا نقول له بلي زعما chapeau, t'as fait ton travail. هذه هي، il faut pas lâcher. نروح نقول لك حاجه، انت نسيب سعيداني، il faut pas lâcher. ما كان له دير vidéo ce que t'as fait نتايا نسيب سعيداني. على بالك بلي من الكبار، والله ضربته ضربه، على بالك السيد تشتت ومازال يتبع فيك. خليه يتبعك، ما في مشكل. والله les ambulanciers قالوا له في l'ambulance، قال له c'est toi qui l'as cherché، علاه روحت لها انت؟ الجوارين تما، راك فاهمني، هادوك اللي ساكنين مع هذا ولد نسيب سعيداني راهم كاع معاه، ils ont déposé plainte. هذا على هذا رشيد نقاز هو ما بغاش يقولها، هو جايبها العفسة تاع victime البياعه، راك فاهم؟ عفسه تاع حسن طيب، راك فاهم؟ c'est lui là, c'est lui. هذا هو. هيا نوض انت، هيا نوض نتايا، هيا نوضو كاع هما، كاع هما، فاهمني؟ هذه هي. والله العظيم حسن تيرو الله يرحمه ويوسع عليه، acteur حاجة fort. Oh oui يا رشيد نقاز، والله العظيم انا طالقينك même avec tes pseudos fantômes، وقت تسر في الناس ويصوروا في الناس واني درت فيديو عليها انا، والله العظيم ما يطالقك، والله jusqu'à la fin. بعد الرخيص هذه هي. Bon، راني مسلم عليكم كاع، راني مسلم على حسن. مبروك، سبحان الله، مبروك. كي خبطك بفيديو على بالك تروح تخمم انت، راك فاهمني؟ هاي روح تخلص هاك فيديو فيها ساعة، ساعة ونص، 50 دقيقة، 40 دقيقة، بصح حاجة vraiment fort. مالك تاني، مالك يدير لك فيديو على بالك روح تخمم انت، راك فاهم؟ روح تخدم. هاوليك واش جبرت انايا، مانيش نحوس عليك نتايا يا واحد الحركي، ماشي العكس زعما ما نبغيكش. انا نور الدين DZ، فاهمني؟ اللي ما نبغيكش والله انا نذبحك واقف. Mais كاين هذوك les jeunes وكاين توعنا العاقلين les sages يقول لك بركة احشم، ما ديش هاد الصوالح. هو الصرا لازم تروح نتايا فاهمني، tu poses plainte et cetera. هاد الصوالح هادو راني فهمتهم، الناس هادوك فاهمني، فهمتهم غير الغاية، راك فاهم؟ Mais هذا رشيد نقاز هذا العفسة تاع الخدمي، والله خدمي تاع بطاطا. هذا انت تجيب له خدمي تاع جدك يا حي ولا تاع بوك، ça va pas, non. هذيك تاع التاريخ، هذيك نقول العفسة تروح لل musée, tu vois. ها وصرا l'ADN تاع جدك انت يا راشد نقاز راهي في هذيك الخدمي هذاك، وانتيا حاجة تاع بطاطا، يعني خدمي تاع بطاطا. نذبح ربك normal تايا، والله عم خر. والله شتا يهضروا هكذا français ما كانش. Oui, c'est lui, il faut، والله il faut pas lâcher. هذا c'est mandat dépôt, il sort pas de prison vraiment. والله هذه هي الرجليه تاعك انت، وراك باغي دير مظاهره وتجيب معاك غير مساكين، راك تعيط انت لهذوك les sans-papiers. خطيكم منه، خطيكم منه يا les sans-papiers، ماشي الحراقه، ماشي الحراقه، les sans-papiers، خطيكم منه. غادي يخدم بيكم، يقيسكم، والله العظيم كي الدخان يكميك ويقيسك، وراه déjà دارها plusieurs fois. روحوا شوفوا التاريخ تاعه، والتاريخ تاعه راه هنا. هاد السيد راه يبيض في التاريخ تاعه، رد روحه هو ولد مجاهد، tu vois؟ شو واش راه يدير هاد العبد هذا، فاهم؟ هذا راشد النقاز c'est l'ADN، والله l'ADN تاع الحركه، c'est un harki, point. هذه هي. ما راش هنا باش يعاون l'Algérien ويعاونك انت les sans-papiers et cetera. هذا السيد كون راه هنا باغي يعاون هاد الصوالح هادو، وراهم كاينين، كاين des millionnaires, des gens simples، وعاونوا هاد الحراقه وعاونوا هاد حنايا les sans-papiers et cetera et cetera، فاهم؟ هو يجيبهم غير باش يخدم بهم ويقيسهم. وكاين هذوك العباد زعما اللي جاو هنايا في la Hollande et cetera، والله العظيم ماني طالقكم، والله نجيكم. هذه هي. Bon معليش، هاد la vidéo درتها vite fait وسمحوا لي، وراني مسلم على جماعتي les patriotes. قعد في صوالحك، والله حتى واحد ما غادي يعطيك حاجه. Y a rien qui est gratuit في هاد الدنيا هذه، انت اللي تخدم. خليكم هذوك العباد، خطره خطره يخرج هكذا، فاهم، ال passeport تاع l'Algérie تاع كلب خي منه، هذو كاع خينتيس. هادو مالك، هادو ياكلوا فضله ويتمشوا بالكسوه تاع الموتى، وفي حره محرحر في القلب، غير يسكت كحل. هذه هي، وخليهم هكذا محرحرين، نخرج لكم normal. نتوما على بالك والله فيديو مور فيديو ولي فيه خير يجيب ربي. هذه هي، نشوفكم ان شاء الله في autre vidéo ولي فيه خير يجيب ربي. راني مسلم عليكم كاع و vive l'Algérie، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. والله راني فرحان بكم، والله je suis fier de vous، والله صغير وكبير، والله خرجتوا لهم normal في الراس. هيا قودي امشي، من بعد يقلبوا هكذا، يجوا هكذا يقعد يسب. معليش، اش غادي لك، اش غادي دير لهم؟ Ah oui، le virtuel على بالك بلي بحر. ايه، واش غنقول لك، بصح ça va، oui، راه دا حقه وراه باين، راه محروق normal partout. قال غير قطر، tu vois، ويهضر مع هذوك les qataristes ويحكي لك على le printemps arabe. هادي ال printemps تاعكم arabe هذاك، c'est le printemps ماشي pour les Arabes، pour les Européens، les Américains. الحله، tu vois، البوابير راهم رايحين مولين عند les Américains و les Européens. العراق راحت، la Libye تاني راحت، تونس داروها كباري، المروك bordel، والهود راهم تما دايرين كراحهم les sionistes. تحيانو، وحنا نقعدو هكذا normal، راهم مخلوعين فينا، راهم مخلوعين فينا، كي هادو صحاب les sionistes، كي هاد صحاب المراركه هادو و les Français. انا واحد من الناس نقول لك هادو les Français هادو يروحوا يقعدوا عليه، والله العظيم. ساركوزي راه جاي للبلاد، انا واحد من الناس غادي ندير لك فيديو انت وغادي نسب ربك normal. والله كنت تروح للمروك وتروح لتونس وتقعد تسب فينا، tu vois، ancien président هذا ساركوزي هذا le fils d'immigré، un fils de كسير، tu vois، معمر خا. هذه هي، معليش. Bon، انا ما نطولش في la vidéo هذه، اسمحوا لي، ونشوفكم ان شاء الله في autre vidéo اللي فيه خير يجيبها ربي. هيا تحية للجزائر، راني مسلم عليكم كاع. هيا اللي فيه خير يجيبها ربي، مع السلامه.